موتسيبي رئيس الكاف كيبهدل السنغاليين وكيزأر المغاربة من قلب السنغال. كيفاش وعلاش؟ هادشي كامل غادي نشوفوه في هاد لا فيديو هذا. خليكم معنا وحتى الاراء ديالكم كتهمنا، حيت كاين بزاف ديال التفاصيل جديده، لان اليوم يلاه كان هاد اللقاء الصحفي هناك بالسنغال، وانا تفرجت يعني الحلقه كامله. شفت جميع الاسئله ديال الصحافه السنغاليه وكيفاش كان التعامل ديال موتسيبي. اذا خليكم معنا نبداو هاد الفيديو. خوتي، الحاجه اللي بغيت نقولها لكم بلي هذا موتسيبي هذا فهو دبلوماسي، ومادام انه وصل لرئاسه الكان فالكاف، فاكيد انه رجل كيعرف في السياسه، وكيعرف كيفاش انه يراوغ، وكيعرف كيفاش انه يتعامل مع جميع الاجوبه باش يكون دبلوماسي، لان ماشي في مصلحته انه يكون منحاز لدوله او لشخص او لاي جهه، وكذلك انه ما عندوش صاحبه. ولكن احنا الاهم في هذا الشيء هذا كامل، وهو الموضوع اللي كيهمنا، وهو شنو كان في هذا المؤتمر الصحفي اللي داروا موتسيبي هناك في السنغال. طرحوا عليه بزاف ديال الاسئله، ويعني تطرقوا لواحد الاسئله ديال بان الحكام كانوا منحازين للمغرب، وباللي التنظيم، وباللي بزاف المسائل. هادشي كامل ما كيهمناش. كانت الاجابه دقيقه ديال موتسيبي واخا انه كان دبلوماسي، ولكن الاهم في هادشي كامل وهو السؤال اللي طرحت عليه واحد الصحافيه سنغاليه. منين قالت له في نظرك الكاس او شكون هو بطل كأس افريقيا؟ هنا موتسيبي كيجاوب لانه سؤال مباشر، فهو كان الجواب ديالو مباشر. فقال لهم واش ماشي انا اللي سلمت الماندي اللقب؟ قالوا له اييه، بداو كيضحكوا فرحانين. قال لهم واش انا ماشي انا اللي عطيتهم الشيك ديال القيمه الماليه ديال بطل افريقيا؟ بداو كيضحكوا ويصفقوا، قالوا وي. قال لهم واش ماشي انا اللي اعطيت يعني الميداليات وداك الشيء كامل ديال الحفل النهائي ديال البطوله؟ قالوا له ايه، وبداو كيصفقوا، يعني كل شيء بدا كيصفق. واحد شويه هو يقول لهم ولكن انا هنا من اجل تطبيق قوانين الكاف، ولا قوانين واللوائح اللي جات بها الكاف والمنظومه القانونيه ديال كرة القدم واللوائح ديال كرة القدم. وهذا الشيء هذا هو اللي كنخدم به انا. هنا منين تكلم موتسيبي بهذه الطريقه ساد القاعه صمت رهيب، وعاد طلع معاهم القالب وفهموا بان موتسيبي كيغني عليهم وكيقول لهم باللي اللقب راه مغربي، وحنا خصنا نحترموا القوانين. وإلا كنت عطيتكم داك اللقب وسلمتكم داك الميداليات فانا احترمت فقط قوانين الكاف، وسالينا يعني البطولة احتراما للقوانين. ولكن دابا خصكم نتوما اللي تحترموا القانون، لان اللقب ادرى به هو المغرب. وهذا الشيء هو اللي كان في هذه الجلسة وفي هذا المؤتمر الصحفي من السنغال، اللي خلاهم مرتبكين وبزاف، وغادي تنوض واحد الضجه كبيره وردود افعال كبيره جدا. دابا غادي يلتحق بالمغرب. اليوم جاء المغرب، شفنا بان القجع ما صادفوش، ولكن ما عرفتش كيفاش غادي يكون. واش القجع ما غاديش يصادفوا كاع ولا غادي نشوفوا في يعني الساعات المقبله شنو غادي يكون، ومن بعد غادي نقول لكم ماذا يقع هنا.